الخير. المهم هنا 4 الصباح فقت وعجنت. اول حاجة سبقتها قبل الفجر هي عجنت، وهنا مشيت عجنت شي بيتزا تا هما وعمرتهم باش ندير معاكم واحد ال vlog بسيط، واحد الخريجه واعرة. كملوا الفيديو باش تشوفوا ديك الخريجه. المهم هنا كنوريكم في البيتزا، هنا عمرتهم وطيبتهم، ومن بعد مشيت ندير البراد ديال اتاي باش ندير اتاي في الترموس. ومن بعد هنا كنستف البيتزا ديالي في الصانصه باش يبقاو ليا سخان. وكما كتشوفوا معايا حتى الكيكه اللي درت حتى هي درتها، قطعت فيها واحد الطريف دقتو، ومن بعد هنا حتى هي كنستفها في الصانصه. ومن بعد قرب الفجر، اول حاجة درت مشيت هزيت الماء السخون باش نتوضا. المهم هنا مشيت نتوضا، وملي توضيت هزيت المصحف ديالي وهزيت لباس الصلاة ديالي، ومشيت هزيت صلايتي حتى هي ديال الصلاة باش نصلي. وهنا غادي نقرا معكم شوية ديال القران، وغادي نرجع معكم ملي نقراه، لحقاش عارفين القران كيبغي تقراه ما تهزش معاك التليفون باش تعرف الكلمات علاش كيدلوا. المهم هنا من بعد ما ساليت اكيد صلاة الفجر وقراءة القران، اول حاجة مشيت لبست الكيطمه ديالي والسبادري ولبست ال manteau ديالي حيت بارد الحال. وهنا مشيت حليت الباب كنوريكم هنا راه 7 pile نيشان، 7 جديدة، الضو مازال مشعل ديال الزنقة صراحة. المهم هنا مشينا ركبنا في الطوموبيل، هنا وصلنا تقريبا لبلاصه بعيدة عنا تقريبا بشي ساعتين ديال الطريق، ساعة ونص هكاك الا سربيتي في الطريق. المهم هنا راه طاغازوت ومن لا يعرفها المنطقة السياحية. من بعد هنا قربنا نوصلوا، ومن بعد هنا ملي وصلنا هنا كما كتشوفوا معايا كنديروا la marche هو الاول. المهم تمشينا شوية ودرنا حركات رياضية، وهنا كنوريكم معايا المناظر. وصراحة الجو غزال غزال بزاف في الصباح بكري، ما كيكون حتى واحد من غير النصارى، وهي راه منطقة سياحية بامتياز. راه فوقت الصيف كيكون فيها كلشي، ولكن راه فوقت البرد كتلقى فيها بزاف غير النصارى، بزاف النصارى، ما تلقاش شي حاجة من غير النصارى. المهم هنا كنوريكم المناظر ديال الصباح. هنا كنتمشى شوية كما كتشوفوا معايا، كندير la marche وكنجري شوية وكنوريكم. ومن بعد ملي سالينا مشيت فطرت الفطور اللي وجدت معكم في الدار كما كتشوفوا معايا كنوريكم. وهنا كندير لكم فقره التذوق. اول حاجة سبقت بها هي الخبيز، درت فيه فرماج، ومن بعد هزيت كرواسه معكم حتى هي ندير معكم فقره التذوق، كل حاجة بوحدها. ومن بعد واحد الطرف ديال الكيك بالشوكولات ديال ال vermicelle، ومن بعد بيتزا حتى هي هزيتها كناكل فيها. وما نساش كاس ديال اتاي باش كنقدو المزاج صراحة. يستحسن القهوة ولكن ما ديناهاش معنا. وهذا هو الفطور كما كتشوفوا معايا، بيتزا و confiture الهريسه مع الصباح يا البنات، شكون اللي كتحماق عليها، والكيكه والفرماج والشوكولاط بطبيعة الحال، والكويس ديال اتاي. وملي فطرنا مشينا انا واختي كنحيدو بوزروك كما كتشوفوا معنا. هنا كنحيدو فيه بوزروك، راه غادي نوريكم الطريقة باش غنطيبو. المهم هنا عمرنا هاد البواطه هادي، صراحة فيه شوية ديال تماره ولكن بغينا نجربو اول مرة نحيدوه. ومن بعد هنا انا وخواتاتي رجعنا للدار، وكنتمنى يعجبكم ال vlog ديالي الجاي ان شاء الله. كنحبكم، بسلامه عليكم.